ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. قوي. ماشي. ايوه بنات، ان شاء الله هنبتدي النهارده يونت 8 خاصه بالروبوتس. هنبتدي نشتغل الجرامر الاول او نشوف الفوكاب الناس اللي معانا. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. يونت 8 النهارده بتتكلم عن، طبعا احنا خدنا الاسبوع اللي فات يونت 7، هنستكمل منهج النهارده، منهج شهر مارس في يونت 8. يونت اسمها روبوتس. هنشوف المين فوكاب كده، بنتكلم عن الروبوتس and the most important inventions nowadays. كل واحد طبعا عندنا، كل واحد has his own everyone has his own favorite invention. Some people prefer or their favorite invention is robots. Other people like robot computer. Other people like the internet. Now let's start the main vocab of the unit 8. عندنا كلمة click, vehicle, familiarity ده النون من كلمة familiar. robot, online. بعديها inventor, invention, navigation, hybrid معنى هتكلم دلوقتي اللي هي الهايبريد كاردز. hybrid cards اللي هي بتكون مزيج ما بين اللي هو هنا cards which use electricity and petrol. hybridize ده الverb. hybridization اللي هو التهجين نفسه. بعد كده hybrid vehicle. benefit، في benefit of و benefit from. benefit of ده noun. benefit from عندي اللي هو الفيرب. بعديها في عندي هنا chat, technology uncountable noun. technological ده الادجكتيف. GPS اللي هو اختصار كلمه global positioning system اللي هو تحديد المواقع العالمي، اللي هو الجي بي اس اللي احنا كلنا بنستخدمه. في عندي go out, find out, get round بمعنى يتجول او يسافر. communicate with اللي هي يتواصل مع. في communicate in, communicate by. communicate in بمعنى مثلا I communicate with my friends in English. I communicate with my friends in English. We communicate by the internet. admit بمعنى يقر او يعترف. الفيدباك اللي هو فكره اللي انا دلوقتي مثلا اللي هو التغذيه الرجاء بمعنى النتائج او الاوبينيونز الاراء يعني. اما مثلا عاوز ابيع منتج بسال الكاستمرز على الفيدباك بتاعهم او حد بيستخدم حاجه. كويز بيجي معاها الفيرب دو. ابلكيشن اب. طبعا عندي كلمه ابلكيشن بمعنى تطبيق، فهنا ممكن استخدم الابريفيشن اللي هي اب. لكن كلمه ابلكيشن اللي هي الاستمرار تقديم طلب ما ينفعش استخدم معاها الابريفيشن اللي هو اب. شير، في شير ان وشير ويز. ترانسليشن. advantages, disadvantages, device, exactly, distance, consequence بمعنى نتيجة أو عواقب. في عندي بتاخد الفيرب take consequence بمعنى يتحمل العواقب. press معنى يضغط على حاجة، أو press تيجي بمعنى الصحافة. follow. في عندي بقى related to, lead to أو result in. الفيرب ده كده بيجي بعديه الفيرب plus ing. stress أو stressful. هنا stress ده noun. stressful شاق ومجهد. ستريس الاثنين stressful و stressed دول adjectives. بعد كده philosopher. brainstorm, collection, electronic program. كلمة electronic معنى إلكتروني. electric معنى كهربي أو حاجة بتشتغل بالكهرباء. conclusion. argue، في argue for, argue with, argue about. argue with يتجادل مع شخص. argue for يدافع عن. argue about بخصوص شيء. choice, guess. download، طبعا download عكسها upload. داونلود دايما من الانترنت على الديفايس. ابلود العكس. سمارت فون. افكت، الكتريك والكتريسيتي. عندي كلمه الكتريك اللي هي حاجه بتشتغل بالكهرباء زي الكتريك كار. لو عندي الكتريكال مثلا اقول الكتريكال انجينير او الكتريكال وايرز، بوصف الحاجه كهربيه. الكتريسيتي اللي هي الكهرباء نفسها. wrong with اللي هي مشكله فيه، يعني there is مثلا there is something wrong with my mobile، في مشكله في الموبايل مثلا. discussion النون من ايه؟ من discuss. هنا عندي some additional vocabulary، من اهمهم هنا عندي كلمه consult بمعنى يستشير. consultant مستشار. كلمه تيب تيجي بمعنى النصيحه وجمعها تيبس عادي اللي هي ارشادات، او ممكن يدفع بشيش او اللي هو التيبس اللي هو البشيش نفسه.
في عندي من ضمن الحاجات المهمه برضو كلمه make progress اللي هو يتقدم. في partnership، كلمه partner بمعنى شريك، في partnership اللي هي الشراكه. انا عندي دايما اللي هو السافكس، كلمه السافكس ship دايما بحولها لايه noun، زي relationship، زي friendship. في عندي هنا عندي كلمه imagine معنى يتخيل، work to a plan، ده expression مهم قوي اللي هو يعمل وفقا لخطه. في عندي هنا the most important expressions and idioms، اهم الاكسبريشنز والايديومز اللي عندنا. في عندي talk about، think about، write down اللي هو يدون او يسجل، agree with، change to، find out ده مهم، find out about اللي هو يكتشف، get around اللي هو يسافر او يتجول. بعد كده go down go up عكسها، in conclusion اللي هو في الختام، in conclusion، be familiar with لدي معرفة بكذا، discussion، concentrate on، need help with، for this reason لهذا السبب، on one hand on the other hand ممكن استخدمها في كتابة الإيساي، chat to أو with someone بدردش معاه، communicate with قلنا يتواصل مع شخص، in بستخدم بعدها اللانجوج، click on معنى اللي هو يضغط على الماوس أو ينقر الماوس، electric car عربية بتشتغل بالكهرباء. في عندي go online social network sites، دي اللي كنا بنتكلم عنها الاكسبريشن الايديوم ده، take the consequences اللي هو يتحمل العواقب، اسمها take the consequences. go a long distance او air conditioning تكييف، do some of the things يقوم بعض الاشياء، quiz بيجي معاها do اللي هو يحل الغاز. طبعا انا عندي هنا make a choice make a difference make notes، الجزء ده كده make a choice make a chart make life easier make a difference to make notes changes into steam technological device بوصف هنا technology terrible memory cause problem. في عندي drive engine cycle around town بمعنى ايه يركب العجله حوالين يلف المدينه. في عندي note the difference، في عندي كلمات زي كلمه unlikely و unlike، كلمه unlike معنى على النقيض او عكس كذا، unlikely غير ايه غير محتمل. بعد كده عندي كلمه benefit from improve. هنا عندي لو benefit from وفي benefit from ده الفيرب، لكن benefit of ده عندي اللي هو ليه الناون. في عندي choice و choose، كلمة ancestors و descendants. ancestors كلمة ancestors اللي هم الأجداد، descendants اللي هم ليه الأحفاد. في عندي كلمة download وupload اتكلمنا فيها، increase و decrease، لازم ألاحظ الفرق ما بين الاثنين الحاجات دي كلها. هنا the main definitions عندي كلمة vehicle اللي هي مركبة أي عربية، اللي هي machine with an engine that is used، أي حاجة فيها engine تتحرك اللي هي car bus taxi، أي حاجة في engine. الروبوت اللي هو a machine ده مهم عندي في اليونت، a machine that can move and do some of the work of a person، حاجة ممكن تشتغل وتتحرك and is usually controlled by computer. طبعا الروبوتس اتطورت بشكل رهيب في الفترة دي، اللي ممكن أعمل شكل روبوت على شكل إيه إنسان حتى. في عندي هنا كلمة translation انها كويز اللي بيجي معاها do، navigate هنا بمعنى يحدد اللي هو يحدد الطريق، يحدد اتجاه حاجة. navigation اللي هي الملاحة أو تحديد اتجاهات، اللي هي خدنا سات ناف في الترم الأولاني اللي هي satellite navigation. invention اللي هو اختراع. hybrid vehicle اللي هو عربية مركبة هجينية، اللي هي هنا الانفنشن ده uses both petrol and electricity to drive the engine. الهايبريد فيكل اللي هي ممكن عربيه تستخدم البنزين والكهرباء في نفس الوقت. جي بي اس انه جلوبال بوزيشننج سيستم اللي it's a way to know how to find a place. go out وهنا get around بمعنى يتجول، to travel from place to place. find out بمعنى يكتشف. feedback اللي هو information about how well or badly you did something، اللي انا عملت حاجه فعايز بسال اللي قصادي الفيدباك، لو انا ببيع حاجه عايز اساله على الفيدباك بتاع المنتج يقول اراءه سواء السلبيه او الايجابيه. familiar حاجه معروف. كليك طبعا اللي هو نقرا او ينقر. chat application اللي هو الايه تطبيق اللي هو عباره عن سوفت وير اون يور سمارت فون. في عندي اللانجوج نوتس ده مهم قوي. navigate ده الفيرب، navigator ده اللي هو الملاح او البحار اللي هو بيحدد الاتجاه، navigation اللي هي الملاحه نفسها اللي هي تحديد الاتجاهات. كلمه familiar the opposite of familiar او الانتونيم بتاعها unfamiliar. familiarize ده الفيرب
هنا بقول لي هنا employees must familiarize themselves with a with health and safety manual. بعد كده familiarity اللي هي الايه؟ المعرفة نفسها. بعديها الناس اللي دخلت معانا يا بنات تكنولوجي وتكنولوجيكال. كلمة تكنولوجي اللي هي التكنولوجيا، تكنولوجيكال اللي هو ايه؟ ده الادجكتيف ايه؟ الادجكتيف منها. الناس اللي لسه داخلين احنا كنا بنتكلم عن يونت 8 معايا يا بنات، لو سامعين اتكلموا. افتحوا المايك يا بنات. ماشي، مش عاوزين يفتحوا. بعد كده في عندي هنا كلمة داونلود، عكسها طبعا ابلود، شيرين ويز وكلمة لينك. الفرق بقى بين انفنت وديسكفر واكسبلور، كلمة انفنت بيخترع حاجة مش موجودة أصلا منها، زي مثلا ويل جراهام بيل انفنتد ذا تليفون، ما كانش في حاجة اسمها التليفون. ديسكفر بيكتشف حاجة موجودة بس مش معروفة، زي كريستوفر كولومبس ديسكفرد أمريكا، هي كانت موجودة بس ما كانش حد يعرف فين. اكسبلور بيستكشف حاجة معروفة هو عارفها بس بايه no more about it. Columbus landed in America، خلاص هو نزل امريكا and explored it، بدأ يستكشف ويتعرف على المكان. find out بمعنى يكتشف، بمعنى find out. no longer هنا كلمة no longer بستخدمها بتعبر عن النفي بس استخدمها في جملة مثبتة، لكن any longer في جملة منفية. For example I no longer play football as I suffer from an injury. I no longer play يعني لم أعد، بطلت ألعب. هنا I don't play football any longer، ما بقتش ألعب كرة. هنا بستخدم any longer فين؟ بستخدم معاها في النيجاتيف في النفي. on my own of my own. on my own معناها alone by myself، يعني I've lived on my own for 10 years، عايش لوحدي. لكن of my own I like to have a car of my own معناها ملكي. يبقى هنا في فرق كبير بين الاثنين. on my own حاجة و of my own حاجة. on my own معناها alone، لكن of my own معناها حاجة ملكي. نيجي لكلمة الفيرب apply. في عندي apply application. apply طبعا معنى يتقدم للحصول على وظيفة أو تأشيرة أو جنسية أو أي حاجة. فابلاي فور، هي applied she applied for a job. طب apply in writing بتقدم بطلب كتابي. طب apply بمعنى يطبق شيء، يعني children can apply what they have learned، ممكن يطبقوا اللي هم ايه بيتعلموه او بياخدوه. The offer only applies to flights، ينطبق على، دي كلمة apply. application اللي معنى تطبيق الكتروني او طلب التحاق. لو جالي طلب التحاق ما ينفعش اختصره بكلمة اب، لكن لو تطبيق الكتروني زي اللي احنا بنشوفه على بلاي ستور في عندي هنا كلمه هنا application او app. I've received the train، هنا دلوقتي we have received hundreds of job application، ده هنا ما ينفعش اقول apps. I've received the training on a number of spreadsheet and database applications، ده هنا حاجه ايه الكترونيه. take، الفرق بين take وspend اللي بتكرر في كل اليونتس وده مهم جدا، ان كلمه take بعدها time بعدها to، يعني he took 3 hours to study، استغرق. لكن spent بعدها هنا time بعدها هنا الايه الاي ان جي. بعديها في عندي هنا بقى listening والreading. هنبتدي بالريدنج. هنا دلوقتي الريدنج دلوقتي هنا there are 3 characters، عندي باهر، عندي خديجة، عندي أحمد. they are talking about their favorite inventions، كل واحد فيهم بيتكلم عن الفيفوريت انفنشن بتاعه ورأيه فيه. يعني نشوف هنا باهر بيقول هنا ايه the internet is the best invention that we have today، هو ده رأيه. طب ايه الأسباب؟ بيقول لي you can find information about anything you are interested in، تلاقي أي معلومات عن أي حاجة. It's really useful if you need to find out something for a school project، والمهم جدا لو أنا عايز لو أنا عندي مشروع. For example I'd never be able to do my homework without it، في ناس ما بتعرفش تعملش الهومورك من غيره، بتستخدمه في كل حاجة. The internet also makes it easier، makes life easier، خلى الحياة. هنا makes معنى يجعل، يجي بعدها object، بعدها يا إما adjective يا إما verb في الانفينيتيف. make life easier in your free time، you can buy anything you want online، ممكن اشتري حاجات، ده من ضمن استخدامات الانترنت. with a click of a button، يعني بنقرا على زرار كده ممكن اشتري اي حاجه او اعمل اي حاجه انا عايزها. you can also communicate with your friends easily even they live abroad. كلمه abroad هنا يعني ايه يا بنات بقى؟ abroad معناها في الخارج، كلمه abroad يعني في الخارج، لا هي بتساوي overseas، بتساوي outside Egypt. ده بالنسبه لباهر. طب what about خديجه؟ خديجه بيقول in my opinion GPS اللي هو global positioning system is the best invention،
ده اهم اختراع او افضل اختراع. طب ليه بنعتبرها؟ GPS helps you to navigate your journey from one place to another. GPS بيساعدنا ان احنا نتحرك من مكان، navigate your journey، بحدد اتجاه الرحله من مكان للتاني. You can use it when you visit a town that you are not familiar with، معنى that you don't know. انا بيساعدني ان انا اروح مكان او مدينه انا ما اعرفهاش كويس. In the past people needed maps to get around. الناس كانت محتاجه maps عشان تتحرك around. But GPS is more useful because it just tells you what to do if you don't know how to get somewhere. لو انا مش عارف اروح مكان، هي الجي بي اس بيساعد. The technology will tell you exactly where to go. فباستخدام التكنولوجيا هتساعدني اكتر ان انا احدد المكان. طيب احمد هنا احمد's favorite invention is، هنا بيتكلم عن الكارز او الفيكلز باستخداماتها، والهايبريد بيتكلم خصوصا الهايبريد فيكلز. هايبريد فيكلز اللي هي المركبات المهجنه او الهجين اللي هي بتستخدم نوعين من انواع الطاقه. Most cars, buses and other vehicles need petrol, but petrol is becoming more expensive. Is becoming more is more expensive. بيتكلم على الطاقه. What would you do if you didn't have petrol؟ طب انا ما عنديش بنزين اعمل ايه؟ Fortunately، كلمه fortunately هنا بمعنى لحسن الحظ. We now have hybrid vehicles. دلوقتي عندنا بقى hybrid vehicles، العربيات هجين. hybrid vehicles عبارة عن ايه hybrid vehicles دي؟ اللي هي use both petrol and electricity to drive the engine. تستخدم الحاجتين، البترول والالكتريسيتي. For this reason the vehicle uses a lot less petrol. تستخدم بنزين اقل. يعني هو دلوقتي الفكرة انه بيشحن العربية، شحن كهرباء، وبيستخدمها. لما الكهرباء بتخلص اوتوماتيكلي بتتحول ايه؟ بتتحول على استخدام البنزين. وهي بتستخدم البنزين بتعمل ريتشارجنج، بتعمل اعاده شحن للايه؟ اعاده شحن الكهرباء نفسها. فكده بيستخدم طاقه قليله جدا جدا، بوفر طاقه وانضف للبيئه وكل حاجه. There are also cars that are only electric. في عربيات كهربائيه فقط. عربيه فقط. طبعا طورت جدا جدا في الفتره اللي ايه؟ الاخيره. At the moment they cannot go long distance. هنا they cannot go long distance، ما بتمشيش مسافات كبيره. Although they are useful to travel short distance، لكن هم مفيدين في السفر مسافات ايه؟ قصيره. Like to school or the shops، يعني حاجه جوه المدينه او جوه كومباوند او جوه حاجه صغيره للعربيات الكهربائيه. طيب في عندي هنا باراجراف مهم او essay مهم جدا about technology. يبقى احنا اتكلمنا هنا عن the most important inventions، الحاجات المهمه الاولانيه. بعد كده هنا بيقول لي is technology always a good thing؟ يعني هل التكنولوجيا دايما حاجه كويسه؟ يعني sometimes technology is good, sometimes is bad. This question has been asked for many years. السؤال ده has been asked ده باسف. سأل السؤال ده من سنين كتير. But has anyone found an answer؟ هل في حد شاف أي رد؟ On one hand، on the one hand، من ناحية بقى هنا بتكلم على advantages بقى. لما أجي أتكلم على advantage أقول one hand، بقول on the other hand لو أنا عايز أتكلم على disadvantages. On one hand there are always dangers with the new technology. في أخطار مع التكنولوجيا الحديثة. More than 2000 years ago a Greek philosopher، يعني دايما استخدام أي حاجة جديدة فيها مراحل شك. يعني حتى لدرجة إن مثلا هنا 2000 years ago من 2000 سنة Greek philosopher اللي هو فيلسوف called Socrates اللي هو سقراط يعني المشهور was worried that writing things down would stop students using their memories، لأن الأول ما كانوش بيستخدموا أي كتابات. فاعتقد ببدايه ان احنا نكتب وندون ونسجل ده مش هيخليهم يستخدموا ليه؟ مش هيخلي ستودنتس يستخدموا الميموريز بتاعتهم. طيب بعد كده in the 16th century following the invention of the printing press اللي هي الصحافه المطبوعه a Swiss philosopher، سويس هنا سويسري، called Conrad Gessner saw that the books would give people too much information. اعتقد ان الكتب مع اختراع الكتب بقى ان الكتب هتدي معلومات زياده كتير قوي. And in the 20th century, many people thought that the radio would make it difficult for students to think about their studies. متخيلين كان في بداية القرن العشرين مع بداية اختراع الراديو إنه هيأثر كتير. طبعا دلوقتي الموضوع بيتطور بسرعة جدا. On the other hand, technology usually offers some advantages. ده المميزات بقى. Books and writing are seen as positive things. الكتب بتتشاف حاجة إيجابية جدا today and the most people think that their advantages are more important than disadvantages. الناس بتشوف المميزات بتاعتهم أكتر من العيوب. In conclusion، ما بختم كده الإساي. In conclusion,
perhaps it takes many years before we can see clearly whether new technology is good or bad. بيقول لي هتاخد مننا وقت كبير قوي عشان تشوف التكنولوجيا الحديثة دي ممكن تكون هنا ايه good or bad. طيب what are the advantages and disadvantages of technology؟ هنا بيقول لي I like technology a lot. ده تكملة اللي فوق أو يعني شبيه بيه. I like technology a lot and I use it every day. It helps me find information for my school work and I can buy things easily online. ممكن اشتري حاجات اونلاين بسهولة. ده استخدام التكنولوجيا. But technology isn't always a good thing. It can lead to a lot of stress and it can stop people enjoying their free time. ده هنا the main disadvantage. بتؤدي إلى نوع من أنواع الضغط والتوتر. It can stop people enjoying their free time وتمنع الناس من الاستمتاع بوقتهم. بعد كده I don't know what I would do without technology. Well, I don't know what I would do without technology. It makes life easier and you can do things so much faster. And how would we travel without technology? طب ازاي ممكن how would we travel without technology? You can travel from Cairo to London in just a few hours in a plane. ده استخدامات التكنولوجيا الحديثة. كده يا بنات احنا خلصنا اهم نقط في الريدنج والليسننج وخدنا المين فوكاب وخدنا الاديشنال فوكاب وخدنا اتكلمنا عن الاكسبريشنز والايديومز واتكلمنا عن اللانجوج نوتس. ده الجزء اللي غطى الفوكاب كويس جدا في يونت 8. هنحل مع بعض اسئله تغطي الجزء ده وبعد كده نتحرك على الايه نشوف الايه الجرامر. نمبر 1 make sure the file you are copying to open before you spaced. المفروض يا بنات افتحوا المايك يا بنات. ماشي. طب نحل كده مع بعض عشان نشوف. هنا make sure the file you are copying is to open before you. طبعا هنا paste يبقى click paste قبل ما ادوس paste. طيب the world changed rapidly والعالم بيتغير بسرعه after عايز اقول اختراع after the invention of the telephone. العالم اتغير بسرعه بعد اختراع التليفون. sailors have special equipment to help them ايه navigate طبعا اللي هو يحددوا الايه الاتجاهات او الطرق. A truck driver died last night when his vehicle المركبة. هنا truck بمعنى شاحنة، مركبة اللي احنا قلنا كل أنواع السيارات. We can now space instantly with people on the other side of the world. We can communicate easily. بعد كده we had to use public transport to get around. GPS helps you to navigate your journey. If you use a language app لو بستخدم app هنا for example you can do quizzes about new words. Modern يبقى modern technology طبعا modern technology makes moving money around much easier than it used to be. لو حركة الفلوس ونقل الفلوس بيخليه أسهل بكتير. We were late getting to the airport but احنا تأخرنا عن وصول المطار but fortunately ولكن لحسن الحظ fortunately our plane was delayed كانت أصلا اتأجلت. بعد كده underground cables carry electricity بتحمل الكهرباء to all parts of the city. بعد كده the noise from his space guitar. أنا بوصف الجيتار هنا guitar was deafening. هنا the electric طبعا electric guitar اللي هو بيشتغل بالكهرباء. هنا the earthquake was spaced by a series of aftershocks سلسلة من الكوارث اللي هو was followed حاجات من اللي الخطر والكوارث. بعد كده at first he denied stealing the money but later he admitted. يعني في الأول أنكر إنه سرق الفلوس بعد كده هو اعترف بكده. tell the mechanic that the engine يعني اللي هو الموتور أو المحرك was making a strong grinding noise بيعمل صوت كتير. The house is only very short distance مسافة صغيرة from the sea. Click on the link to visit our online bookstore. After her divorce she went to live abroad اللي هو فين؟ في الخارج. كده احنا خلصنا الريدنج والlistening
اتكلمنا على الفوكاب وحلينا عليها. دلوقتي نتحرك على الايه؟ على الجرامر بتاعنا، وجرامر مهم قوي. الجرامر بتاع النهارده بيتكلم على الكونديشنال اف. بيتكلم على الكونديشنال اف. اول حاجه عندي هنا اللي هو كام كونديشن عندي هنا؟ زيرو كونديشنال والفيرست السكند الثيرد. عندي 3 حالات بلس الزيرو من حالات اف، وهناخد اللي هو الايه؟ اف alternatives اللي هي البدائل ايه؟ بدائل اف. طيب نبتدي بالزيرو كونديشنال. الزيرو كونديشنال هنا في عندي ببتدي باف او unless، ممكن استخدم وين بدل اف. معايا هنا present simple، الناحيه الثانيه present simple. طب امتى بستخدمها present؟ بستخدم اللي هو الزيرو كونديشنال، بعبر عن facts حقائق علميه، او habits fixed habits عادات ثابته، وما بترتبطش بوقت معين، وحالات عامه. يعني for example if I need help with a school project بشكل عام in general I look online. هنا it's my habit. هنا استخدمت، هنا زي ما احنا شايفين باللون الاحمر كده في عندي كلمه need، وهنا present simple وlook present simple. طب هنا it's my habit، ما بحتاج مساعده بقى I look online. طب if you boil water it changes into steam it's a fact، بعبر عن fact. if you heat ice it melts برضه it's a fact. if we mix white and red we get pink برضه كله ايه؟ zero conditional. يبقى انا لازم اتكلم بحاجه عامه، لازم اتكلم في حاجه ايه؟ بتكلم في حاجه عامه، ما اتكلمش في حاجه سبيسيفيك. طيب لو انا اتكلمت بقى سبيسيفيك بتحول من زيرو لفيرست. يعني انا لو استخدمت كلمات هنا بنات زي كلمه ذوس او ذيس او ذات او ذيس او ماي او هيز او هير او توداي، لو حددت الحاله من جنرال سبيسيفيك هتحول الحاله الاولى. نبص كده فور اكزامبل، شوف الفرق بين الجملتين دول. If I use the computer for so long، لما بستخدم الكمبيوتر مدة طويلة I always get tired. استخدام كلمة always هنا يبقى لازم استخدم دايما الزيرو كونديشنال، لأن أنا بتكلم in general. لكن بصوا الجملة الثانية if I use the computer for long today، هنا كلمة today حولت الحالة من general ل specific، يبقى استخدم هنا الفيرست اللي هي ايه؟ الفيوتشر will get. وده مهم جدا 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 عشان أعرف أفرق بين الزيرو كونديشنال والفيرست كونديشنال. طيب يعني الاولانيه كانت عاده بعملها طول عمري، لكن الثانيه موقف محدد. طيب هنا نشوف اللي احنا بنتكلم فيها. if you boil water it steams، حاجه general fact. if you boil this water، هنا رغم ان انا استخدمت this water يبقى هنا specific situation موقف خاص، هنا استخدمت it will steam. if you boil water in this pot، برضه هنا اتحولت لحاله محدده، يبقى برضه استخدم الزيرو كونديشن الفيرست كونديشنال. يبقى الفرق بين الزيرو والفيرست ان انا بستخدم في ان جنرال يبقى زيرو، لكن لو حولتها سبيسيفيك او حاله خاصه يبقى بستخدم الفيرست كونديشن. Let's move to a to the first conditional. The first conditional عندي بقى هنا بستخدم البريزنت سمبل، والناحيه الثانيه بقى بستخدم will plus الانفينيتيف. ممكن طبعا will او want، ممكن استخدم we can use can او may مكانها، وممكن استخدم كمان كلمه should وحاجات شبهها بشود كمان، ده الناحيه الثانيه مكان may. ممكن استخدم should او ought to او had better، ممكن استخدم كل الكلام ده مكان ايه؟ مكان should. وممكن هنا كمان present simple بدل البريزنت simple استخدم present perfect او present continuous في بعض الحالات. طب الفيرست كونديشنال يا بنات الحاله الاولى بتعبر عن ايه؟ expresses something that will probably happen in the future، حاجه محتمل حدوثها في الايه؟ في المستقبل. يعني if I need help with our project I'll call you، حاجه في الفيوتشر. if you study hard you will succeed. ده شرط if you study، وممكن احط if في النص عادي، يعني you will succeed if you study hard. يبقى انا بستخدمها حاجه بتعبر عن فيتشر. if they play well they will win the match، لو لعبوا كويس هيكسبوا الايه؟ ماتش، بس هم لسه ما لعبوش اصلا. طيب ممكن استخدم عندي في الامر يعني الناحيه الثانيه، مثلا if you arrive early call me، لو وصلت بدري كلمني. if Jana calls tell her I'm here، لو جانا اتصلت هي لسه ما اتصلتش، هنا ده present بيعبر عن الفيوتشر، هنا tell her that I'm here. بعد كده بتعبر، ممكن استخدم may لو بتعبر عن اللي هو الايه؟ possibility اللي هو الاحتماليه. if Jana studies well she can get. طيب if Saif looks at me carefully he may recognize me، لو هو بص لي كويس ممكن يتعرف عليا، هنا بتدي احتماليه. ممكن استخدم كلمه may مكان will عشان تعبر لي عن الاحتماليه اكتر منها. ممكن استخدم should او have to تعبر عن advice او الالزام. if you ask me you should see a doctor. if Saif comes late he has to apologize. هنا الجزء الاولاني ده advice، الجزء الثاني ده كان ايه؟ عباره عن obligation. ده هنا الفيرست conditional. let's move to the second conditional. second conditional كنا في الفيرست بنستخدم present، هنا استخدم past simple اللي هو الماضي البسيط.
الناحيه الثانيه بدل will هستخدم كلمه ايه؟ كلمه would. if I was طبعا بتعبر لي expresses something ايه؟ imaginary case. بتعبر عن imaginary case. we imagine the present in unreal way. بنتخيل الحاضر في شكل غير واقعي، بنتخيل الحاضر في شكل غير حقيقي، حالة تخيلية بس فين؟ في الحاضر، فبعبر عن unreal present. يعني if I were a bird I could fly. I'm not a bird. وهنا ممكن استخدم were في كل الحالات لانها بتعبر عن شيء اصلا غير محتمل حدوثه. if I were a bird I could fly. if I studied hard I would pass but I don't study hard. هنا حالة تخيلية. if I were rich I would build a palace but I'm not rich so I can't build a palace. ممكن استخدمها في حالة تعبر عن الادفايس اللي هي الايه؟ النصيحة. if I were you I wouldn't waste my time. ده هنا ايه؟ advice. ماشي. if you had هنا طبعا third conditional، هنا بستخدم الباست بيرفكت. الناحيه الثانيه باست بيرفكت الحاله الثيرد كونديشن مرتبطه بالباست بارتيبل، يعني had هنا بلس البي بي، هنا الناحيه الثانيه would have بلس البي بي او could او might. طبعا دي بتعبر عن ايه؟ unreal past. we imagine the past in unreal way. نتخيل الماضي في شكل غير حقيقي. يعني هنا مثلا ممكن هنا كان express regret، ممكن تعبر عن الندم كمان. if you had gone to sports club you would أو could أو might have seen Ali. if you had gone to the sports club but you didn't go to the sports club so you couldn't see Ali. عشان كده ما عرفتش ايه؟ اشوف. if Toa had left earlier معناها ان Toa didn't leave earlier. she wouldn't have missed the train معناها انها she missed the train. ده بالنسبه للفيرست والسكند والثيرد conditional. الحاجات دي مهمه جدا. طب نحل مع بعض كام سؤال كده. if he space هنا ما اجي احل قاعده if لازم اركز كده. if he space thirsty he would have drunk. احط خط تحت كده would have drunk كده، دي third condition الحاله الثالثه، يبقى محتاجه مني had بلس البي بي. في عندي had او had been. هنا عشان المعنى هختار ايه؟ had been. تبقى had been ايه؟ had been thirsty. طب if the book hadn't been so expensive هنا hadn't been، هنا برضو third conditional، يبقى الناحيه الثانيه عايز would او could have plus البي بي تبقى would have bought. طب number 3 I would have closed برضو third conditional. I would have closed the window if it برضو عايز استخدم had been عشان احل بالطريقه دي. if you want ده هنا ايه؟ ده present simple، يبقى عايز استخدم هنا يا اما zero يا اما first. if you want to come first it's space necessary هتبقى هنا it is. طبعا ما اخترتش will لان المفروض تبقى will be، بس هنا طبعا ده زيرو اصلا. انا بتكلم بشكل عام. if you want to come first it's necessary to exert more efforts. هنا بتكلم in general. I wouldn't have met برضو third conditional، يبقى بستخدم had stayed. هنا if I space you all about it if you had the time. had هنا ده past simple، فبستخدم هنا past simple بستخدم would plus الانفينيتيف تبقى would tell. if I were with them I space هنا if I were with them برضو second conditional. الناحية التانية بستخدم could stop. I could stop the fight. if I space mistaken I will apologize to. هنا will apologize the first conditional، يبقى هنا بستخدم اللي هو present simple، يبقى if I am mistaken إذا كنت لو أنا مخطئ I will apologize. she space better هنا if she wants هنا برضه first conditional. هنا better زي should بس بختار had better. had better هنا معناها من الأفضل، بتساوي كلمة إيه؟ should. I'll never get برضه هنا the first conditional بستخدم present simple هتبقى هنا if I take. طيب نشوف كده جزء تاني هنختم بيه اللي هو alternatives of if، بدائل if. if طبعا بيجي بعدها close هنا بمعنى اللي هو جملة كاملة اللي هي subject و verb. طب ايه اللي ممكن استخدمه if؟ في عندي كلمة in case او providing that او provided that او as long as او so long as او in condition that او supposing that او suppose that او imagine that بستخدمها. فهنا for example you can borrow my pen ممكن تستلف القلم. if او provided that او in condition that او as long as you give it back. in case معناها في حالة، بس في فرق بسيط ما بينها وما بين if. يعني مثلا لو قلت الجملة ايه هنا دلوقتي I'll stay at home in case it rains. هقعد في البيت يمكن تمطر، يعني ايه في كل الحالات هقعد في البيت. لكن I'll stay at home if it rains هقعد في البيت لو مطرت
طب لو ما اضطرتش I'll go out. هنا ممكن استخدم برضو supposing و imagine، دول غالبا بستخدمهم في السكند والثيرد لانهم حالات تخيليه. يعني imagine that you found a job in Cairo, what would you do؟ تخيل ان عندك هنا لقيت وظيفه في القاهره، what would you do؟ دي حالات تخيليه. طب هنا كل ده بيجي بعديه كلوز. طيب لو انا عايز احط فريز اللي هو الفيرب اي ان جي او النون، في عندي في حاله الاثبات ممكن احط هنا in case of او with او by، بيجي بعدها النون او الفيرب اي ان جي. يعني in case of emergency call 122. تو wouldn't miss the train in case of او with او by، واحط هنا الايه الجيرند. ده في حاله الايه الافيرماتيف الاثبات. طب في النيجاتيف طبعا بستخدم unless بتساوي if not او except of. طب عندي هنا ايه بستخدم without او but for. without او but for بعدها الفيرب ing if it weren't for دي في الحاله الثانيه، و if it hadn't been في الحاله الثالثه. يعني for example if they didn't have a ticket they wouldn't. هنا if they didn't have a ticket they wouldn't be able to watch the match. لو عايز استخدم unless هقوم شايل if واشيل معاها النفي واحول have لهاد، يبقى unless they had واكمل جملتي عادي. طب without احط الفيرب ing without having. طب هنا if Toa hadn't leave earlier she wouldn't miss the train. عايز استخدم unless، نفس الفكره بالظبط اللي احنا عملناها فوق. طيب حالات الحذف انا ممكن احذف if في الحاله الاولى والثانيه والثالثه. طب الحاله الاولى بحذفها ازاي؟ بحذفها بستخدم should بدل if. يعني اقوم شايل if كده وحاطط should مكانها، بس لازم احط الفيرب فين؟ في الانفينيتيف. يعني هنا if Toa studies hard، عشان استخدم should يبقى should Toa study. استخدم should Toa ايه؟ study hard. she will succeed. طب ده هنا بالنسبه للحاله الايه الاولى. طب الحاله الثالثه وبعدين نرجع للحاله الثانيه. الحاله الثالثه هنا بستخدم had، يعني if Toa had left. هنا عندي دي الحاله الثالثه. بنعمل هنا we omit if and we make inversion. بنعمل inversion، بنعمل كروس كده، فهو شايل ايه؟ شايل if وبعمل had Toa left. ببتدي بهاد. طبعا الحاله الثالثه مرتبطه بالتصريف الثالث اللي هو الباست participle. نيجي بقى للحاله الثانيه مختلفه شويه. الحاله الثانيه فيها 3 حالات. اول حذف ممكن احذف في شود اللي هو في النص ده، زي الفيرست كونديشنال بالظبط. تمام هنحذف يعني if Toa studied hard she would succeed، هشيل if واحط شود عادي واحط الانفينيتيف. ده الاولانيه. طب ممكن استخدم وير، بس لو وير موجوده يعني if I were you بنشيل if ونعمل انفيرجن او كروس كده، يبقى where are you. where are you I'd help poor people. طب ثالث حذف طريقه بستخدم had. if I had much money I'd buy a car. بقوم شايل if وبعمل انفيرجن had I، تبقى had I much money. هنا ما فيش تصريف ثالث فتبقى حاله كام؟ ثانيه. الجزء ده مهم قوي. نيجي اخر حاجه في طريقه الحذف. انا عايز ابتدي بوير وانا ما عنديش اصلا وير، فبنعمل ايه؟ منتهى البساطه بنشوف الفيرب studied ده بنحلله كده بسيط. بنحول study تبقى where to plus الانفينيتيف، هتبقى where to plus الانفينيتيف. يعني studied هتبقى where to study. طب played where to play. يعني لو بدات بوير هنا هتبقى to study، هتبقى to ايه؟ to study. ده مهم جدا جدا. هنا عندي if اخر حاجه بقى، وبعدين هنا if it weren't for دي بتساوي without بس في الحاله الثانيه second conditional. if it hadn't been for دي third conditional اللي هي الحاله الايه الثالثه. نبص ده الجزء ده كده مع بعض ونحاول نفهمه كده كويس. يعني بص هنا الجمله كده I money I would buy a car. I would buy a car دي كده second conditional. طب هستخدم had ولا وير؟ هشوف اصل الجمله if I were money ولا if I had money. هي اصلها if I had money، لو انا معايا فلوس يبقى ابتدي بهاد. طيب نفس الفكره الثانيه برضو second conditional، هي if I were a bird ولا if I had a bird. خمس دقايق كتير هنزل لهم. if I had a bird ولا if I were a bird، هتبقى if I were a bird were I a bird. بعد كده عندي هنا نفس الفكره if I were wings ولا if I had wings، هبتدي بكلمه ايه؟ had. طب نيجي لنمبر 4 should ولا where he study. عندي study verb في الانفينيتيف، طالما verb في الانفينيتيف يبقى على طول تمثل اختار should. طب اللي بعدها space to study، طالما في to plus الانفينيتيف يبقى استخدم كلمه where. الجزء ده مهم قوي قوي قوي. طيب هنا عندي نفس الكلام should ولا where. هنا meet ده verb في الانفينيتيف يبقى استخدم should. طيب had ولا if. هنا being stupid I wouldn't have solved the problem. wouldn't have solved هنا كام؟ third condition يعني حاله ثالثه. طالما حاله ثالثه يبقى أنا لازم استخدم had plus البي بي. طب انا عندي البي بي يبقى ناقص ايه؟ had. ما ينفعش استخدم if هنا. طب نفس الفكره بالظبط برضو اللي بعدها third conditional، فلازم استخدم had plus البي بي. في عندي هنا read had I read.
حاله ثالثه. طب if the money I had، لو انا الفلوس اللي املكها او امتلكها space enough I would have bought، هنا بستخدم had been ده third conditional. if he read، اخر جزء بقى، اخر حاجه نقولها نختم بيها، عندي افعال زي كلمه read او cut او hit او put او الكلام ده اللي هو التصريفات بتاعته زي نفس. طب اعرف انها present ولا past ازاي؟ هنا عندي السبجكت هي، لو هي read present هتبقى reads، لكن هي في الباست هتبقى read. if he read the book he would understand it. he would understand it هتبقى هنا he would ايه؟ he would understand it. ده كده بكده احنا كده خلصنا كل حالات if. خلصنا كل حالات if، نحل عليها كام جمله كده يبقى غطيناها. طبيعي ان شاء الله يا بنات كده، يعني بعد السيشن دي نبتدي نحاول نحل عليها كتير قوي، وخصوصا اللي هو alternatives of if اللي هي بدائل if لازم احل عليها كتير، لازم احل عليها كتير قوي. انا عندي الثلاث حالات العاديه، وفي عندي alternatives، وعندي قواعد حذف if كمان. طيب نشوف كده الجمله هنا you were in China what food would you eat، هنا دي second conditional، فانا بستخدم هنا طبعا دي close عندي، فطالما عندي close ما ينفعش استخدم in case of، ما ينفعش استخدم without. طب unless او suppose، هنا بقول لي هتبقى suppose you were in China عشان الايه؟ المعنى. طب number 2 a movie star I could get، برضه هنا second conditional، وهنا طبعا في حذف هتبقى where I a movie star، استخدم where I اللي هي بدايه الحذف. Number 3 he a proper plan he wouldn't waste time، برضه second conditional هتبقى هنا ايه؟ had he a proper plan. طبعا الفكره الاختيار ما بين where او had، بس احنا نرجع للايه؟ نرجع للاصل يعني ايه الاصل؟ الجمله كان اصلها if he had a proper plan، لو هو عنده خطه، ولا if he were a plan؟ او هو خطه؟ لا، لو عنده خطه طبعا. of the right words I would have told him، I would have told him دي حاله كام؟ ده third conditional، يبقى انا محتاج had plus البي بي. لو بصينا كده should I think تنفعش، where I to think تنفعش، I had ما تنفعش، محتاجه if، هتبقى had I thought. Number 5 I your teacher I would force، برضه second conditional تبقى where I where هبتدي بwhere. طب هنا run ده verb في الانفينيتيف، يبقى على طول احنا قلنا نبتدي بايه؟ بكلمه should. طب هنا he finishes his studies he will find، ده هنا في first conditional الحالة الايه؟ الحالة الأولى. هنا he will find an excellent job، هتبقى هنا ايه؟ هختار هنا provided، هتبقى provided. آخر جملة space you get out in the cold you won't catch flu، هتبقى هنا ايه؟ هنا بستخدم if أو unless عشان المعنى، هتبقى هنا unless you get. كده احنا خلصنا كل يونت 8، خلصنا كل يونت 8 هنا الجرامر، سواء الجرامر او الايه او الفوكاب. اتكلمنا عن الروبوتس، واتكلمنا عن the most important inventions، اتكلمنا عن الهايبريد فيكلز، اتكلمنا عن الانترنت، تمام. وبعد كده اتكلمنا عن قاعده الكونديشنال اف بكل تفاصيلها، الحالات بتاعتها كلها اللي هو الزيرو والفيرست والسكند والثيرد، واتكلمنا كمان الالترناتيفز بتاعتها، واتكلمنا اللي هو ايه the omission of if، حالات حذف، حالات حذف if. خلاص شكرا.